العيد خلص يعني كشري، معروفه. بصوا، شامين ولا مش شامين؟ الريحه واصله ولا مش واصله؟ كتر لي بقى الدقه، كتر لي الورد. يا لهوي على الحلاوه. اول حاجه هعملها اني هسلق العدس. كوبايتين من العدس الاسود، العدس بجبه، كوبايتين بالكوب المعياري، عليهم ميه ساقعه مش ميه سخنه. 6 كوبايات ميه على كوبايتين من العدس. معيار الرز هيكون 2.5 كوبايات من الرز من نفس الكوبايه. نشوف اخبار العدس ايه. كده نحط الكمون بقى، معلقه كمون كبيره، والمرمريه، ميكس سباجيتي ومرمريه. كده عايزين نحمر كوبايه شعريه. يلا بينا. هنقلي البصل في زيت غزير من غير ولا دقيق ولا نشا ولا ملح ولا اي حاجه. وادي البصل اتحمر. ناخد بقى من زيت تحمير البصل ونعمل الصلصه. صلصه الكشري بتاعتي ما فيهاش بصل، وبتبقى بالظبط زي صلصه الفته، خل وتوم. بالثوم، الثوم اصفر انزلي بالخل، عصير الطماطم الفريش، معلقتين من الصلصه، زود ميه، ملح وفلفل وكمون. دي البهارات، معلقتين كبار كده. الشعريه اتحمرت في زيت قليه البصل. ننزل بالرز ونقلب اكننا بنعمل رز بشعريه لمده دقيقتين. انزل بمعلقه ونص صغيره من الملح واقلب مع الرز كده عشان اعرف اوزع الملح كويس. بعد كده يبقى جاهز عندي العدس بميته، هنزل بيه. احب ازود شويه كمون كده في المرحله دي، زي ما احنا شايفين في شويه ميه هنا، هنزود الميه حالا. وننزل كمان برشه من الفلفل الاسود، واذا عايزين تزودوا الملح براحتكم. قبل ما نغطي بس بحب احط رشه بصل كده من اسمعوا معايا بقى صوت البصل كده، سامعين اهو مقرمش بيخشوش ولا اي حاجه، وخفيف ومعلهوش الطبقه السخيفه بتاعه الدقيق والنشا. الدقه بقى ممكن تتعمل على البارد وممكن تتعمل على السخن. انا بعملها على السخن واسيبها تبرد. يعني بحط فصين توم كده، نشوح بقى بشويه زيت كده من زيت البصل. ننزل بالخل، ربع كوبايه خل مثلا على نص كوبايه من الميه، ونتبل ملح فلفل بابريكا كمون وشطه. ننزل بقى بالبهارات كلها. تعالوا نشوف اخبار الكشري ايه، يلا بينا. يا خبر ابيض على الجمال يا ولاد، يا خبر ابيض على الكشري. بقى الحمص الشام يا اما نجيبه نغسله وننقعه ونسلقه، او نشتريه علبه زي حالاتي كده، لان انا خلاص مش قادره. فهغسله بقى بميه مغليه وهنضيفه كده من فوق على وش الكشري. يلا نصفي الدقه ونحطها بقى في ازازه كده شفافه. الصلصه في البراد. عارفين الترتيب ولا لا؟ شامين، مكرونه تاني، بعدين ورد. مين شاطر يقول الورد هو ايه؟ البصل المتحمر يعني، حمص، ونزل لي بقى برشه دقه جريئه.